الخيار المغاربي ما كسروش الملك، ما كسرتوش المملكة المغربية، كسروه اللي يلعبوا بالنار. شكون؟ شكون شهر الحرب على المغرب؟ شكون؟ مع الجزائر. يعني النظام العسكري الجزائري. شكون منع الجزائر وحط لها ثقة في الركاب واستعادت السيادة متاعها؟ جيرانها المغرب وتونس، فهمت؟ لكن الانقلاب متاع الجزائر على تونس وعلى المغرب اللي احنا افتكوا منا مئات الكيلومترات من الصحراء، فهمت؟ اللي رضخ لها حبيب بورقيبه، حسن الثاني ما رضخش، وحقه انه ما يرضخش. شهروا عليه الحرب، واللي اليوم الحرب قائمه، والحرب ماهوش هو وحده معناها شادت فيها، احنا تونس كذلك ضحينا بالصحراء. والهجوم الوحيد اللي نزل علينا بعد الاستعمار هو العدوان على قفصة. يعني حرب ضد تونس وحرب ضد المغرب معنا من طرف النظام العسكري الجزائري. لكن النظام العسكري الجزائري كلنا نعانيه منه بما فيه الجزائريين، هما اللي حطموه، النظام هذا يتحطم. ولذا المرة الأخيرة اللي تحدثت معاكم كنت أملي أن النظام الجديد اللي باش يكون ديمقراطي، لأن الحراك الجزائري، فهمت، استوعب القوة الديمقراطية اللي معنا تعصف بالمنطقة هنية. اعتقادي أن لو النظام الجزائري معناها يتخذ القرار الديمقراطي الصحيح ففتح المسار في بناء المغرب الكبير يتأكد، وإذاك الجزائر تربح، لكن المغرب وتونس يربحوا أكثر، لأننا نخرج من منطق الحرب ومنطق تحقيق الخريطة الاستعمارية في الدول المستقلة. نحن تونس ما نمنش معنا بالخريطة الاستعمارية، المملكة المغربية ما تمنش بالخريطة الاستعمارية، الجزائر تولت وأنها تأكد وترسخ الخريطة السياسية الاستعمارية في المنطقة. هذا سيد احمد، سيد احمد، هذه قراءة معقولة جدا ومحترمة، ولكن البعض ينزلها في منزلة انه.